السلام عليكم، أهلا وسهلا فيكم بوصفة جديدة من وصفاتي. أنا فتافيتو أو فاطمة الشرباتي. رح نعمل اليوم شوربة الفطر أو المشروم سوب كما قال الكتاب. طبعا بنحط فيها كرفس أو سلري. وراح أقدمها مع خبز الكروتون أو مكعبات التوست المحمصة. شو رأيكم تتفضلوا معي على المطبخ لحتى نعمل مع بعض أطيب شوربة فطر؟ أهلا وسهلا فيكم. في طنجرة على نار متوسطة أخذت معلقتين كبار من الزبدة ومعلقتين كبار من زيت الزيتون، بصلة صغيرة مفرومة ناعم وقلبتها بس طلعت الريحة الطيبة، وبعدها التومة وقلبتهم، وبعدها عودين من الكرفس مقشرين بقشرة البطاطا ومفرومين ناعم كمان بنضيفهم وبنقلب لحتى نحمسهم كلهم وتطلع الريحة الطيبة من التقليب. بالوقت هذا بنكون مفرمين الفطر أو المشروم حسب الرغبة. يعني أنا باخد بس قطعتين أو 3 من المشروم، بفرمهم كتير ناعم لحتى يعطوني كثافة للشوربة. بعدها بكون مجهزة الفطر وبنزل على البصل والتومة والكرفس وبقلبهم كلهم. وبعد ما شوحنا الفطر وطلعت الريحة الطيبة، بنضيف المرق المغلي سواء دجاج أو لحمة، ولا مش متوفر عندك بتقدري بمكعبين مرق بتحطي عليهم نص لتر مي وعلى الغاز بتغليهم مع ورقتين غار وشوية هيل حب، شوية الحبة الحلوة أو البهار الحلو، عود كرفس، عود بصل أخضر، لحتى نحصل على مرق طعمه طيب. بنضيفه على الفطر وبنتركه يغلي شوي، وبنروح وبنحضر هلأ الكروتون أو مكعبات التوست. بنقطعها مكعبات سواء توست أسمر، اللي متوفر عندي اليوم هو توست أسمر، ممكن بالتوست الأبيض. برش عليهم زيت زيتون ورشة زعتر ناشف أو روزماري مثل ما انتم شايفين، ورشة خفيفة من الملح، بحطهم تحت الشواية لحتى يتحمصوا. هون بعد ما الفطر استوى شوي وتشرب من المرق، بضيف الكريم فريش أو كريمة الطبخ، وبناخدها غلوة خفيفة على نار كتير هادية، وبنترك الشوربة على نار هادية لتغلي. وممكن نزيد شوي من الزعتر الناشف والروزماري ورشات خفيفة من جوز الطيب، هي اللي بصراحة اللي بتجيب الطعم الزاكي اللي بندوقه بالمطاعم. الجماعة اللي بيحبوا الشوربة تكون سميكة شوي ممكن يحطوا معلقة من النشا على كاسة حليب بارد، وبيضيفوها لحتى تصير مثل المهلبية الخفيفة، وبنقدمها مع خبز الكروتون أو مكعبات التوست اللي حمصناها. وهيك بتكون وصفتنا صارت جاهزة. بتمنى تكون عجبتكم، لا تنسوني من لايك والشير. سلام.